الدرس الماضي حكينا عن الكالوري أوت، وقلنا إنه كالوري أوت هي 4 نقاط أساسية، هي الرياضة والنشاط اللا رياضي والطعام وعمليات الأيض، وقلنا إنه الكالوري أوت لازم تكون أكتر من كالوري إن مشان نحنا ننزل بالوزن. إذا خطتنا راح تكون إنه هي تثبيت الكالوري إن لفترة معينة ونشتغل على الكالوري أوت أو نعلي من الكالوري أوت. وقلنا الكالوري أوت الطعام بيعطي 10%، بيأثر على 10% من الكالوري أوت، والرياضة والنشاط اللا رياضي تقريبا كل واحدة 15 أو 15%، وفي 60% من عمليات الأيض. درس اليوم رح يكون كيف اختيار صنف طعام معين رح يكون في له تأثير على عمليات الأيض، يعني اختيار صنف طعام معين رح يرفع من عمليات الأيض. لما بنقول طعام أو لما بنقول أكل فلازم نعرف إنه الأكل بيكون مؤلف من بروتينات وكربوهيدرات ودهون، وفي شغلات تانية مثل فيتامينات ومعادن ومضادات أكسدة والشغلات التانية. أنا رح ركز اليوم بس على 3 عناصر أساسية يلي نحنا بنسميها الماكرو نيوترينتس، فهي البروتينات والكربوهيدرات والدهون. إذا نحنا مهمتنا هلأ بالكالوري أوت لما بنشتغل على جانب الأكل، لما بنشتغل على صنف الطعام معين أو الأكل معين، لازم يكون تركيزنا نحن بدنا نبلش نحسب قديش عم ناكل بروتين، قديش عم ناكل كارب، قديش عم ناكل دهون. لازم أعرف شو الفرق بين البروتينات والكربوهيدرات والدهون. البروتينات هي خلينا نسميها حجر الأساس لبناء أي شي بالجسم. أي شي لما بدنا نبني عضلات أو لما بدنا نبني عظام أو لما بدنا نبني أنسجة، لما بدنا نكبر ونتطور، فنحن بحاجة بروتينات. الكربوهيدرات بيستعملها الجسم للطاقة، والدهون كمان بيستعملها الجسم للطاقة. يعني في عندي مصدرين للطاقة، مثل ما بنقول إنه بالسيارة في عندها بنزين ومازوت وغاز مثلا، هيك شغلات. الجسم في عنده كربوهيدرات أو ما نسميها النشويات بالعربي، وفي الدهون. الدهون تدخل كمان إنه بصناعة الهرمونات، كل هرمونات الجسم بتكون مصنوعة، بتدخل الدهون بصناعتها. خلينا نقول أغلبية هرمونات الجسم. إذا اليوم رح نحكي عن البروتين والكارب والدهون وشو الفرق بيناتهم، وليش على أي وحدة لازم نركز بالأكل باختيار صنف الطعام حتى نعلي من معدلات الأيض. البروتينات رح نرمز لها بحرف البي، الكربوهيدرات حرف السي، والدهون خلينا نسميها بالإف من الفات، والكاربس والبروتين. 1 جرام من الكربوهيدرات، خلينا لازم تعرفوا انه 1 جرام من البروتينات رح يعطيني 4 سعرات حرارية. 1 جرام من الكربوهيدرات كمان بيعطيني 4 سعرات حرارية. هدول نفس الشي من حيث قيمة السعرات الحرارية. يعني إذا أنا بدي أكل 4 سعرات حرارية، أكلها من البروتين ولا الكربوهيدرات؟ أي وحدة أحسن؟ لا، رح اختار البروتين. رح أقلكن ليش. صحيح اثنيناتهم إلهم نفس السعرات الحرارية طالما نحن عم نركز على السعرات الحرارية، بس تأثير البروتين رح يعلي شوي من عمليات الأيض، ما رح يكون مثل الكربوهيدرات. رح اشرح ليش. المهم بيهمني هلأ بالوقت الحالي بهاي النقطة، 1 جرام بروتين فيه 4 سعرات، 1 جرام كربوهيدرات فيه 4 سعرات بس. شوفوا التركيز هون. 1 جرام من دهون بيعطيني 9 سعرات حرارية. إذا كان هدفي هو أقلل من الوزن، فأنا ما لازم أكل كتير سعرات حرارية من الدهون، لأنه إذا أكلت دهون كتير رح تعطيني سعرات كتير، فبالتالي رح تكون كمية الأكل كتير قليل. يعني شوفوا التأثير هون على الجسم. خلينا نقول هذا المثال في برنامج غذائي مبني على 1500 سعرة. الفطور فيه 500، الغدا فيه 500، العشاء فيه 500. هاي 500 شوفوا من الزيوت، يعني الزيت من الليكويد كالوريز، يعني من الزيوت قصدهم انه الزيوت بتعطي سعرات حرارية كتيرة مع انه كمية قليلة. يعني خلينا نقول 10 جرام من زيت الزيتون يمكن تعطي شي 100 كالوري. 100 كالوري كتير، يعني كمية كبيرة. فأنا ليش لا استهلك 100 كالوري بس ب10 جرام من زيت الزيتون؟ 10 جرام من زيت الزيتون يمكن تطلع مثل معلقة طعام. فأنا معلقة طعام إذا أكلتها شو رح تعبي من المعدة؟ فرح حس بالجوع. يعني في عالم
في عالم بتقول ما عم ناكل كتير، بس بتكون عم بتحط كمية زيوت هائلة بالسلطات تبعيتها. أو في عالم تاكل بروسيسد فود مثل المقالي، مثل الهمبرجر، هاي الشغلات بتكون معبى صوصات. الصوصات بيكون فيها كمية زيوت كتير كبيرة، فبالتالي بتعطي سعرات حرارية كتير كبيرة. يعني أنا إذا أكلت تشيز برجر واحد، بس تشيز برجر واحد، تصوروا أنه ممكن يعطي 500 سعرة حرارية، ما بين 400 و 500 سعرة حرارية. فكروا فيها، كيف التشيز برجر واحد راح يشبعني أنا؟ يعني في عالم تاكل 10 تشيز برجر بجلسة واحدة وبتقول ما شبعت. فأكيد ما رح تشبع تشيز برجر واحد وراح تعطيك سعرات حرارية كتير. لا، أنا لازم أخذ خيارات أفضل، يكون في عندي بروتين. الشغلات اللي فيها بروتين رح أحكي عنها بالدرس، شو هن الشغلات اللي فيها بروتين أكتر. أو الشغلات مثل الخضروات تحديدا. الفواكه مو كلها، لأنه في بعض منها فيها سعرات حرارية، بس ما رح تكون مثل الزيوت ولا رح تكون مثل البروسيسد فود. إذا بنرجع لهاي النقطة، إنه أنا بدي خفف من الدهون قدر المستطاع. الدهون لازم تشكل من 20 ل 30% من الدايت. هذا إذا كان دايت متوازن. يعني في عالم لأ، بتاخد الكيتو، بتختلف هاي النسبة، بيركزوا كتير على الدهون، بيقللوا الكارب وبيقللوا البروتين. بس بينما بالحالة العادية الشخص بده دايت متوازن أو نظام غذائي متوازن. فنحن والهدف منه طبعا هو خسارة الدهون، فنحن بدنا نقلل من الدهون قدر المستطاع. الدهون مثل الزيوت، أي نوع من الزيوت، والمكسرات فيها كتير كتير نسبة عالية من الدهون، فرح تعطي سعرات حرارية كتير. يعني كمشة مكسرات صغيرة، في عالم بتقول أنا ما عم باكل، وبيكون عم بنقرش مكسرات وبزر وهاي الشغلات. فهاي الشغلات بتكون معباية سعرات حرارية، مع إنه كمية الأكل بتكون كتير قليلة. إذا بيهمني هون 1 جرام من البروتين بيعطي 4 سعرات، 1 جرام من الكاربس بيعطي 4 سعرات، 1 جرام من الدهون بيعطي 9 سعرات. بس بدي ركز على نقطة كتير مهمة هون. أول خطوة بالتركيز على على المغذيات، خلينا نسميها، اللي هي البروتين والفات والكاربس. لازم أنا أركز بالدرجة الأولى على البروتين والألياف. ليش البروتين والألياف هن الأهم، والكربوهيدرات والدهون تجي بعدين بعد البروتين والألياف؟ شوفوا، إذا أخذت 30، خلينا نقول 30 جرام بروتين، 30 جرام بروتين رح أضربها ب4، لأنه كل جرام فيه 4 سعرات حرارية، فرح يعطيني 120 كالوري. من هاي 120 كالوري الجسم رح ياخد بما لا يقل عن 50، بما لا يقل يعني رح يزيد 100%، بما لا يقل عن 50 من هدول. يعني 120 سعرة، 50 سعرة رح ياخدها الجسم على على عمليات الهضم، الميتابوليزم بالهضم. يعني الهضم داخله بالميتابوليزم، فالجسم رح يستهلك 50 سعرة، ف120 ناقص 50 رح يكون في 70 سعرة صافية. فأنا بركز على البروتينات. ليش؟ لأنه البروتين بتعلي حرارة الجسم، فالجسم لأنه عملية هضم البروتين شوي صعبة، فالجسم رح يستهلك طاقة، رح ياخد وقت لبين ما يصرف البروتين. هو يعني الأكل رح يضل بالمعدة كتير، فبالتالي ما رح حس بالجوع. إذا كان هدفي هو خسارة الوزن، لازم مركز كتير على البروتين. حتى إذا كان هدفي إنه بناء وزن، لازم ركز على البروتين، لأنه البروتين بيبني العضلات. يعني نحن حجر الأساس لبناء العضلات هو البروتين، وبتعرفوا نحن بدنا نكبر العضلات ونخسر الدهن مشان يكون عنا صحة كويسة، يكون جسمنا جسم قوي. ونحن بنركز على الألياف. راح اشرح لكم شو هن الشغلات اللي فيها الألياف، مثل الخضار ومثل الفواكه، ومثل الشغلات اللي فيها الكربوهيدرات الصحية، مثل الرز الأسمر، مثل البرغل، مثل الكينوا، وفي شغلات كتيرة مثل القرع. وهاي الشغلات اللي بتكون معباية من الألياف. إذا نحن لازم نجيب نسبة 25 ل 30 جرام يوميا من الألياف، وبما لا يقل عن 30% من كل الدايت رح يكون من البروتينات. هلا كيف رح أتابع هاي النسب؟ أنا رح أبعث لكم فيديو خاص على
فيديو خاص يشرح كيف نتابع هاي النسب على الماي فتنس بال، وكيف أسجلها على الماي فتنس بال مشان تعرفوا كيف تراقبوا هاي النسب. إذا بدرس اليوم أنا عرفت إنه لما بركز أنا على الأكل، فالأكل بدي ركز اليوم على البروتينات، وراح أركز كمان على الألياف، وراح أترك الدهون والكارب لدرس تاني، لأنه هدول اثنين بيجوا بعد البروتين والألياف. الألياف لازم آخد من 20 ل30 جرام أو من 25 ل30 جرام، والبروتين المدرب راح يعطيني النسبة الصحيحة مشان أجيبها. كل ما جبت البروتين والألياف بنسب دقيقة كل ما عطتني نتيجة أكتر. البروتين إذا قلت إنه 1 جرام من البروتين فيه 4 سعرات، ولما باخد هاي ال4 سعرات الجسم راح ترفع حرارة الجسم أو راح ترفع عمليات الاستقلاب، لأنه عملية الهضم راح تكون صعبة، فالجسم راح يستنزف شوي من السعرات الحرارية، يعني عمليا بكون عم باخد بس 2 ل3 سعرات، لأنه الجسم بحاجة لطاقة لعملية الهضم، فنحن راح نركز على البروتينات. والألياف، ليش الألياف؟ لأنه الألياف بتضل بالمعدة هضمها كتير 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 صعب، فالجسم بيحاول يهضمها، في منها ما بينهضم، لبين ما تفضي المعدة الجسم بيحاول بيهضم الأكل بالمعدة لبين ما يبعته للأمعاء. فإذا أكلنا فيها شغلات فيها بروتين وفيها ألياف رح تضل بالمعدة كتير، رح ترفع حرارة الجسم أو رح يكون في لها تأثير حراري على الجسم، أي الجسم رح يستهلك طاقة لبين ما يهضم هدول الشغلتين. بالتالي كل ما طول الجسم بعملية الهضم كل ما استفدنا أكتر، لأنه ما رح نحس بالجوع، رح يعطينا طاقة متوازنة مستقرة، رح يكون في عنا طاقة طول النهار، وعدا شغلات تانية انتو بغنا تعرفوها هلأ. المهم هلأ انه تعرفوا انه بدنا نركز على البروتين والألياف، ولازم نجيب من 20 ل30 جرام ألياف، والبروتين المدرب رح يعطيني النسبة الصحيحة وكيف أتابع النسب على الماي فتنس بال أو كيف أسجلها على الماي فتنس بال. أنا بعتت ملف للمتدرب، لكل متدرب ببعت ملف، الملف هو الخطة الغذائية. بالخطة الغذائية بيكون مشروح كل شي عن البروتينات والألياف، عن هاي العناصر الأساسية، شو هن الشغلات اللي فيها بروتين، شو هن الشغلات اللي فيها الكارب، شو هن الشغلات طبعا الصحية، الكارب الصحي والدهون الصحية، وكيف ناكل الخضار والفواكه شو هن أحسن شي. بتناقش مع المتدرب بالخطة الغذائية مشان نختار أصناف الطعام اللي بتلائم للهدف يلي المتدرب بده يوصله. قبل ما أختم درس اليوم رح يجي على بال المتدرب هذا السؤال: طيب أنا بلشت أسجل كالوري إن وعرفت عن الكالوري أوت، هلا بلشت أسجل عن البروتين والألياف، شو نحن عم نعمل؟ ليش هيك عم نعمل؟ شو هي الخطة؟ الخطة هي، بتتذكروا إنه نحن لما اشتغلنا بهذا الدرس لما قلنا إنه العنصر الأساسي رح يكون في عنا خطة. أنا عم بشرح لكم الخطة هي شو هي، وبلشنا بالعنصر الأساسي اللي قلنا أول خطوة بالهرم أو بناء البيت على حتى وصل لقمة الهرم. فقلت إنه لازم يكون في عندي التزام واستمرارية. الالتزام واستمرارية رح يجي بناء على توصياتي وبناء على تعليماتي وبناء على الشيء انتو رح تبلشوا تلاحظوه وتميزوا حالكم انه بلشتوا تلتزموا، لانه صرتوا تعرفوا بالاكل وصرتوا تعرفوا بالدايت. بعدين قلنا الكالوري ديفيسيت اللي هي انه لازم اعمل الكالوري اوت اكتر من الكالوري ان. اذا نحن حطينا حجر الاساس، بلشت اشتغل، انا ثبت الكالوري ان وبلشت اشتغل هلا على الكالوري اوت. قلت بعدين الرياضة والنشاط اللا رياضي، هلأ حاليا عم نركز على النشاط اللا رياضي لبين ما ننظم حياتنا ونشوف الوقت المناسب للرياضة مشان ندخل الرياضة. بعدين رح بلش أراقب حالي كل فترة، يعني كل فترة أسبوع رح بلش أراقب حالي، والنتيجة رح تبلش تطلع بعد أسبوعين أو 3 أسابيع من الالتزام، لأنه الجسم بده وقت لبين ما يبلش يشتغل على النمط الجديد. هلأ بلشنا نحن نركز على البروتين والألياف، بعدين مثل ما قلت رح نركز على الدهون والكربوهيدرات، وبعدين نجي على المكملات الغذائية. إذا نحن بلشنا نبني البيت، بلشنا نعرف شو هو المطلوب وكيف نحن نشتغل صح.
فالسؤال راح يكون أنا شو هو نوع الأكل اللي لازم أكله، وشو هو نوع الأكل اللي راح يعطيني النتيجة. مثل ما قلت أنا بعت ملف الخطة الغذائية وراح أتناقش فيها مع المتدرب. بس أحيانا بيجي على بال المتدرب، أنا بدي نوه على هاي النقطة، إنه أحيانا بيجي على بال المتدرب هذا السؤال، إنه أنا بعزيمة أو أنا برا أو أنا اضطريت أكل بشي مطعم معين مثلا، أو صحت لنا عزيمة هيك، أو شي جلسة مع الرفقات والأصحاب، شو لازم أكل؟ طبعا أنتوا لازم مسبقا تعرفوا إنه مثلا حسب اللي عم تسجلوه على الماي فتنس بال شو النواقص، وكيف لازم كيف لازم تكملوا هاي النواقص، وراح تتعلموا هذا الشي مع مرور الوقت. بس أنا بشكل عام حابب انوه لكم او حابب اشرح لكم عن كيف بتكون الوجبة كاملة، الوجبة صحية، وجبة كاملة. راح استعمل شغلة اسمها هي مقاييس اليد. هاي طبعا هاي شغلات تقديرية. في راحة الكف، هاي راح تكون للبروتين. مثلا انا بعزيمة وبدي احط لي صحن او بدي اعبي الصحن، كيف راح اعبي؟ شوفوا، راحة الكف راح تكون للشغلات اللي فيها البروتين، مثل اللحمة، مثل البيض، مثل السمك، هاي الشغلات اللي بتكون فيها بروتين. راح اعلمكم شي هي الشغلات اللي فيها بروتين. حتى الجبنة كمان، الجبنة الخالية من الدهن طبعا، لانه في جبنة بيكون فيها دهن، في جبنة ما بيكون فيها كتير دهن. راحة الكف، مثل راحة الكف هذا هو الصحن. ببلش مع البروتين، بحط راحة الكف، بختار صنف طعام بيكون فيه كتير بروتين، بيكون فيه تركيز البروتين كتير عالي، مثل اللحم الهبرة. هاي الكمشة او القبضة خلينا نقول هي للخضروات، هي باللون الاخضر للخضروات. بعدين هاي المسكة، هاي التعباية، يعني مثلا خلينا نقول هاي الكمشة هي للكربوهيدرات او النشويات، فبجي بحطها بالصحن. وهذا الابهام مثل حجم الابهام على ايدي، بحط شغلة فيها دهون مثل الزبدة، مثل المكسرات، مثل الزيوت. فهذا الصحن عندي صار وجبة كاملة، فيه بروتين، فيه الياف، لانه هون كمان فيه الياف. هاي كمان فيها بروتينات والياف، ورح تعطيني طاقة ومضادات اكسدة. وهذه كمان الدهون، مشان يكون في عندي توازن بالدهون الصحية، او بعطي جسمي دهون الصحية مشان هرموناتي، مشان الشغلات التانية اللي بستفيد منها من الدهون. اذا هذا هو الصحن، وهاي المقاييس هي للإناث. بالنسبة للذكور راح تكون ضعف الكمية، يعني 2 من هاي او 2 من هاي، 2 من هاي، 2 من هاي، 2 من هاي. اذا بالنسبة للإناث راح يكون هذا هو الصحن المثالي. اذا انا لازم اتعرف شو هن العناصر اللي فيها بروتين صافي، شو هن العناصر اللي فيها كربوهيدرات كويسة، شو هن العناصر اللي فيها دهون كويسة، وكيف انا بنوع بالخضار والفواكه مشان اخد كل الفيتامينات الموجودة بالخضار والفواكه، واستفيد كمان من الالياف. اذا هيك انا ببني الصحن المثالي. بروتين، بيجيني خضار، او بركز هون على الخضار اكتر شي هون، لانه فيني الفواكه تعتبر نوع من انواع الكربوهيدرات، فبحط فواكه اذا بدي، او بحط رز، او بحط معكرونة، او بحط مثلا بطاطا مسلوقة، او بحط اي عنصر تاني من عناصر الكربوهيدرات. وبعدين بخلص بالدهون، مثل ابهام اليد. اذا هذا هو الصحن المثالي. هذا هو درس اليوم. اي سؤال انا جاهز.